اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، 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 اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم شاف جرحاهم يا رب العالمين، اللهم تقبل شهداءهم يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصرهم في غزة. اللهم أعيد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم أعيد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم أعيد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم طهره من اليهود والنصارى، اللهم طهره من اليهود والنصارى.